سلام الحباب. Bon، واحد خليه بعث لي كدا message et tout، مسحقك، حبيت نهضر معاك et tout. قلت له روح للفيسبوك et tout. الفيسبوك malheureusement كاين les appels بزاف، كاين les messages بزاف، ما نقدرش نقرا كلش، c'est impossible. الانستغرام jamais نرجع عليها. Donc قبيلاتك بعث لي واحد ال commentaire، قال لي الشي اللي تحبي كل عندي، وكتب لي مداير لي واحد ال cœur زعما مقطع والدمعه تسيح. J'ai pas compris pourquoi. انا au début فهمت باللي بالكش عندك مشكل وبالكش حب نصيحة وبالكش كش ما كاينه خدمة معاك، pourquoi pas. Et من بعد فهمت حاجة اخرى. شوف خويا، نجيبها لك من الاخر. انا قلتها وما زلت نقولها وما زلت نقولها وما زلت نقولها: الزواج مانيش حابة نزوج، نصحب مانيش حابة نصحب، لكن على القبيض مانيش حابه. Sexe، j'ai pas envie de parler. شبعانه، c'est fini. انا مديره croix الشي هذا. Mariage blanc، قلت ما ندير ni mariage blanc ni mariage noir. توصلت حتى ل 50,000 اورو باش ندير mariage blanc، ومانيش حابة ندير mariage blanc. Donc خويا، si tu veux rester ami، y a pas de souci. Si تحوس حاجة اخرى، من المستحيل. كاينين واحد بزاف كي هضرت قبيلات، قلت ما نديش واحد ما عندوش الكواغط، ولا يا عنده الكواغط ولا ما عندوش الكواغط، انا ما نديش، مانيش حابة نتزوج من اساسه. Donc ولاو يقولوا لي عزوزه وما نعرفش هو، يديوهم صغار هذوك اللي في البلاد، علاه تخرجوا معاهم تمسخروا بهم وجايين العزوزه لي انايا. انا عزوزه؟ انا قلت لك ما عندي 20، انا ما عنديش 20. انا حابة نعيش الحياة تاعي. انا نحب كما قلت لكم، ما نحب والو. زوج مرات، عندي وليداتي، ربي يعيشهم لي ويحفظهم لي، كباروا الحمد لله. انا عايشه درك في الفايده. J'ai envie de voyager لي البلدان اللي ما شفتهمش. حبيت نشوف ناس متثقفين هكا، des amis. عندي les amis تبارك الله. درك تعدي ال confinement وهذا ال problème تاع الفيروس، كورونا فيروس، tout ça، ونروح نشوف les amis تاعي، ça me fait plaisir. Mais حاجة اخرى ما نحوش عليها. Je sais pas، ما كنتش حابين تفهموني. ولا كان عزوزه، ربي كبرنا في طاعته الحمد لله. راني توصلت حتى l'âge هذا اللي انا عايشه فيه. هم كاينين صغار مساكن 20 ans، 18 ans، نشوف فيهم قاعدين يموتوا tout. حمدتك وشكرتك يا ربي. Alors واش تحقوا عندي؟ قضية فيسبوك ولا انستغرام انا ما رجعش. كاين عندي les messages بزاف وعندي les appels بزاف، وانا قلت لكم نخدم وحدي، ça veut dire نحب نقرا les commentaires، يعني ما عنديش الوقت باش نروح نشوف les messages تاع الفيسبوك ولا تاع الانستغرام. Donc les amis اللي قرب مني بزاف et tout، نهضر معاهم et tout، parce que عندي quelques années وانا نعرفهم et tout، ما نقدرش ما نهضرش معاهم. بصح les amis هادو من جد، احنا نكومونيكيو بال commentaire هنايا في ال commentaire et tout. نلقى ال commentaire تاعكم، اللي عنده مشكل ولا حاجة نقدر نساعدو، y a pas de souci. بصح تخرجوا لي خرجه اخرى، انا لا، نقولها لكم من المرة الاولى هنايا لا. كون يكون، اسمعوها مني مليحه، كون يكون بوتين يطلبني للزواج نقول له لا.